شبك عمري، ليش هيك مبينتك تعبانة؟ مرضانة أنا. يبعتلي حمى أنا، من شو يا عمري؟ عادي هيك ما بعرف. حبيبتي عم تلبسي منيح؟ لأنه الجو بارد كتير. حبيبي قلك شي بدون ما تعصب. أكيد لا عم تلبسي منيح ولا عم تديري بالك على حالك منيح، شاطرة. بحبك. بدك تضلي عنيدة، بدك تضلي تطلعي من البيت وما تسمكي اغراضك. صار 1000 مرة قلت لك لا تطلعي من البيت إذا ما سمكتي اغراضك. هلا هيك مبسوطة يا شاطرة مرضتي؟ الله يصبرني عليك. بتروحي بتشربي الدواء وبتشربي شي ساخن، okay؟ لك يا قبرني اللي بخاف علي، شو بحبه. ايه وقعدت تدلل عليه مثل ولاد الصغار ليبطل يزعل منها، بس هو ضل متضايق. اللي بحبك. ما بحبك، يلا على البيت واعملي يلي قلتلك عليه. ايه مالي رايحة لتقلي بحبك. لك لا تجننيني، روحي عم بقلك بسرعة. البنت بضحكة بريئة وعيونها مليانين دموع، اللي بحبك والله رح أبكي. طيب بحبك يا روحي ويا عمري ويا قلبي انت، يلا روحي على البيت. ورجعت على البيت كل ما عم تتعب أكتر، حاسة إنها رح تموت. قعدت تفكر شو رح يصير فيه بس تموت. من كتر التفكير وعلى قد ما بكيت وهي عم تدعي الله يصبره ويبعتله بنت أحسن منها يحبها. فورا كان هالدعاء صعب كتير عليه وبيعمل غصة وحرقة بهالقلب، لأنه كانت بتتمنى هي تكون شريكة حياته لآخر هالعمر. وفجأة البنت وقعت على الأرض، ركضوا أهلها بلحظات رعب وخوف، أخدوها على المشفى وعرفوا بالخبر يلي بيصدم. للأسف البنت ماتت. كلهم بكيوا وانصدموا. راحت أختها واتصلت بحبيبها ليجي يودعها، دقت وخبرته وهو جن وصار يبكي ودموعه صارت تنزل لحالها. صار يعيط ويخانق ويكذبها ليقنع حاله إنه هي مريضة مرض خفيف. راح لعندها بسرعة، وصل مو قدران ياخد نفس، شافهم كلهم عم يبكوا ومنهارين، هو عم يبكي ويضحك على حاله ويحاول يطلع الخبر مو صح. شو هذا مسلسل جماعي عم تشتغلوه؟ وين المجنونة؟ عيطونا. وهن كلهم عم يتطلعوا فيه ويبكوا أكتر، ما حدا رد عليه. يعيط ويخانق، لك ردوا قولولي هي ما ماتت، بس ما حدا رد عليه. لك عم بلكن وينها؟ من شان الله وينها؟ راحت اختها وفوتته لعندها، فات عم يتطلع فيها مثل الملاك النايم على سرير أبيض، ما بده يصدق إنه هي خلص ماتت. مسك إيدها باردين تلجين، هي بيضة لدرجة بتخوف. صار يضحك بهبل ويقلن لا تحطوا لها شي على وشها، شوفوا صايرة ما أبشعها من هالبودرة. يلا قومي، صار 1000 مرة قلتلك اتغطي منيح، البسي منيح، كوني منيحة، ديري بالك على حالك. قومي هلا عم بتعاقبيني بهذا الشي يا مجنونة. يلا قومي عم بستناكي، قومي حاجة تعاقبيني، قومي. أهلها عم يبكوا ولك خلاص حاجة تعذبها وتعذب حالك. قبل ما يكملوا كلامهم قال هي قالت لي إنه ما رح تتركني، قالت لي رح نتجوز ويصير عنا أولاد، حتى رح نبرك ببيت واحد ورح تصير تطبخ لي. قالت لي رح تضل معي العمر كلياته، ما رح تتركني يوم من الأيام. هي وعدتني، وهي ما بتوعد إذا ما وفت، هي بتوفي ما بتروح، رح ترجع تقوم وتوقف معي. يلا قومي قومي بدي إياكي، قومي عم بستناكي قومي. فاتوا الممرضين ليغطوا وشها، جن جنانه وصار يعصب أكتر وأكتر. ما حدا يلمسها، اللي بيلمسها بدي أحسب الله ما خلقه. هي عمري ما بسمح لحدا يلمسها، هلا رح تفيق، شوفوا كلكن كيف رح تفيق. باس ايدها ويقلها كرمال الله قومي، بحبك انتي انفاسي يا هبلة، ما فيني اعيش من دونك، بترجاكي قومي قومي. بهون عليكي حبيبك يتعذب؟ مو انتي بتخافي علي من كل شي بيأذيني؟ طيب انتي أذيتيني كتير، قومي لنكمل حياتنا سوا واخطبك ونتجوز ونعمل يلي اتفقنا عليه ونعيش أحلى عيشة وننام ونصحى سوا واشرب القهوة من إيديكي وآكل من إيديكي ونجيب ولاد حلوين ونعيش مبسوطين لآخر هالعمر. لك يلا قومي بترجاكي، قومي حاج تدللي. أهلك كل مالن عم ينهاروا أكتر. قربت الأم وقالت له الله يرضى عليك، لك الله يرضى عليك، والله حرام عليك، عم تطالع لنا روحنا وعم تعذبها هي وميتة. مو انت ما بدك اياها تتعذب وبدك اياها تكون مرتاحة؟ هو هدي على هالكلمة لأنه ما بده يعذبها. قام وباسها من راسها وقال لها رح ضلني حبك لآخر يوم بعمري، ما فيني أتخيل حالي بلاكي. رح قوي قلبي وما رح أبكي مشان ما أجرحك معي. رح أدعي وصلي لك كل يوم، رح أجي على قبرك إن شاء الله يا رب اطلع لعندك ونكون سوا، وهنيك ما عاد حدا فيه يفرقنا. عيشوا أحلى اللحظات مع بعض، عيشوا مع بعض ولا تزعلوا بعض. الله لا يفرق كل اثنين بيحبوا بعض يا رب. بالآخر الموت حق علينا، بس ما حدا بيعرف ايمت رح يموت، لهيك حافظوا على بعض وخافوا على بعض. تحياتي.